أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على الرحمة المهداة والنعمة المسداة حبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. لا شك أنكم كلكم أو أغلبكم تابعتم ما الذي صنعه ذلك الخائن على أرض الأولياء. أولا، كل من في قلبه ذرة إيمان، كل من عنده مسكة عقل، كل من عنده بصيص إنسانية للإنسانية جمعاء، إلا وقد تألموا ويتألمون لذلكم الحدث، فإنا لله وإنا إليه راجعون. المسألة الثانية، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا ندري ما الذي يشعر به ذلك الإنسان بهذا العمل المقزز الذي تنفر منه فطرة الإنسان، ينفر منه دين يتناقض مع العقل. فكيف يرضى الإنسان لنفسه أن يخدم أعداءه وأن يقدم والعياذ بالله خدمة مجانية لمن يستهدف دينه وأرضه وأمنه ونساءه ورجاله وكل شيء يتحرك في تلك الأرض وكل شيء جامد في تلك الأرض، فلم يسلم الشجر والحجر ولا الحيوانات ولا البقر ولا الإنسان ولا أي مخلوق على تلك الأرض، ثم يجند نفسه من تلقاء نفسه لخدمة أعداء وأجندات أعداء أمته. فإلى الله المشتكى. كيف يشعر؟ إن كان يشعر فلا أظن أنه يقدم على ذلك، لأن مرارة الشعور بخدمة الأعداء تمنعه من ذلك. وإن كان لا يشعر فاعلم أن المصيبة أعظم، لأن ذاك دليل على موت القلب وموت الإحساس وموت الشعور للانتماء إلى الأمة، فإنه انحاز إلى الأعداء واجتث من عروقه من الأمة، ثم دفع به إلى الأعداء لكي يذوب فيهم ويخدم أجنداتهم ويقوم والعياذ بالله بكل ما يعجز عنه العدو في أرض الأولياء. ثالثا، أقول له: سبحانك ربي سبحانك، لو كان للعبد مثلا مسكة عقل لكان يتعظ من ما سبقه، فالسعيد من اتعظ بغيره. ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. فقبل أشهر فقط كان ذلك الذي كان يقودهم أصيب هناك وفقد حياته، وعرفتم ولا شك أن هذا أيضا عرف وطلع على كيفية تعامل العدو معه حينما ضرب بما ضرب به وصار يستغيث، فإذا بأحد جنود الأعداء يدفل عليه. فلا تتعظ أيها الإنسان، ألا تتعظ بغيرك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. رابعا، بتصرفك هذا فإننا نبشرك بنفس مصير سلفك، ولن يكون مصيرك أفضل من مصير سلفك وأفضل من مصائر أسلافك الذين ساروا في خط والعياذ بالله تقديم الدعم للأعداء وخدمة أجندات في الأمة. فهو طريق مسدود. فأنطوان لحد في جنوب لبنان معروفة خاتمته، وكل الذين ساروا في خدمة الأعداء في الأرض كلها لا شك أنكم رأيتموهم هناك في أفغانستان، هنالك في كل أرض كان أبناء الأرض يخدمون الغرباء عن الأرض من أجل التمكين لأعداء تلك الأرض في تلك الأرض. ولا حول ولا قوة إلا بالله. فنحن نبشرك بشيء
حقيقي لا يمكن أبدا أن لا يحدث إلا هو، فهو سنة الله في الخلق. فأيما عبد خدم الظالمين إلا ووكل إليهم. هل رأيتم يوما أن خائنا لأمته يقدس أو يحترم من قبل من يخدمهم من هؤلاء الظالمين؟ إن فطرة السليمة لكل إنسان إلا وتمج وتمقت أن تكون عياذا بالله خنجرا مصوبا لأبناء بلده، وخائنا يضرب ظهور أمته ويكشف أسرارهم ويقدم خدمات بدون مقابل لأعدائهم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. فأبشر يا من يقوم بذلك، أبشر بمصائر من سبقك على هذه الطريق، وإنا لله وإنا إليه راجعون. سادسا وأخيرا، قرأت أحد من علق على هذه الصورة التي رأيتموها حين يتبجح الخائن بأنه يقدم خدمة جليلة للعدو، كتب كلمات بمداد من ذهب. لا إله إلا الله. قال: حينما كنت شابا وأقرأ القرآن وأمر على الآيات التي يتوعد الله فيها الخائنين بالعذاب الأليم، كنت أستعظم ذلك وكأنني أستكثره. لكن اليوم لما أرى مثل هؤلاء الخونة الذين يعتبرون معاول الهدم داخل الأمة، والذين يحملون أجندات الأعداء ويقدمون خدمة مجانية لأعداء الأمة لاستباحة أرضها وأموالها وأبنائها وشجرها وحجرها ومستشفياتها ومساجدها، صرت الآن مقتنعا أن الله تعالى أعدل الحاكمين، أحكم الحاكمين. فبإذن الله حينما قال المولى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، علمنا لماذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله أن يطهر أرض المسلمين بأمثال هؤلاء الذين يعملون في البلاد من منطلق أجندات الأعداء، فيمشكلون عيونا للأعداء لتتبع آثار هؤلاء الصادقين في البلاد، وليشكلوا معولا للهدم داخل الأمة. فإلى الله نشكو وله ندعو، وهو ندعو أن يطهر أرض المسلمين من هؤلاء. صلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.